الله معكم أحبائي. 80,000 جندي أمريكي ينتشرون حاليا في أوروبا، نحو 68,000 جندي أمريكي دائم، ويرتفع العدد أحيانا إلى 98,000 عند احتساب القوات الدورية. لكن البنتاغون بدأ إعداد 4 سيناريوهات على الأقل لإعادة النظر في أماكن انتشارهم وأعدادهم والمهام التي ينفذونها. فنحن أمام بداية انسحاب أمريكي من القارة، أم أمام عملية أكثر تعقيدا تعيد توزيع القوات وفق أهمية كل دولة وقدراتها العسكرية ومدى تعاونها مع واشنطن؟ المعلومات الجديدة لا تتحدث عن قرار نهائي ولا تكشف عدد الجنود الذين يمكن سحبهم، لكنها تكشف للمرة الأولى جدولا زمنيا واضحا. خيارات عسكرية ستناقش داخل البنتاغون في سبتمبر، ثم ترفع إلى وزير الدفاع بحلول 6 نوفمبر. والمراجعة لا تقيس إنفاق الحلفاء على الدفاع فقط. واشنطن تريد معرفة من يسمح لها باستخدام قواعده ومجاله الجوي، ومن يستطيع سد الثغرات في قوات الناتو، ومن يملك بنية تحتية مفيدة للعمليات الجوية والاستخباراتية والفضائية والسيبرانية. وهذا يعني أن المسألة لا تتعلق بعدد الجنود وحده، بل بإعادة تقييم القيمة العسكرية والسياسية لكل حليف. وفي هذا الفيديو سنشرح ما الذي تتضمنه المراجعة الأمريكية، ولماذا بدأت في هذا التوقيت، وما الذي يعنيه تقليص بعض القدرات الجوية الأمريكية التي كانت مخصصة للناتو. ثم نختبر السيناريوهات المحتملة. هل تنقل واشنطن قواتها من غرب أوروبا إلى الجناح الشرقي؟ هل تخفض وجودها فعلا؟ أم تستخدم المراجعة للضغط على الأوروبيين كي يدفعوا أكثر ويتحملوا المسؤولية الرئيسية في مواجهة روسيا؟ والأهم، ماذا يبقى من قدرة الناتو إذا انخفض عدد الجنود الأمريكيين لكن بقيت القواعد والطائرات والقيادة والاستخبارات الأمريكية؟ لنبدأ. بحسب وثيقة داخلية كان هناك حديث حولها. يعمل البنتاغون على إعداد 4 خيارات على الأقل لمستقبل انتشار القوات الأمريكية في أوروبا، والمفترض أن تتضمن هذه الخيارات أعداد القوات وانتشارها وسرعة تنفيذ أي تغيير، إضافة إلى الكلفة المالية. وسيبحث قائد القوات الأمريكية في أوروبا هذه الخيارات مع مسؤول السياسة في البنتاغون بحلول 18 من سبتمبر، قبل رفعها إلى وزير الدفاع في 6 نوفمبر. هذه المواعيد مهمة لأنها تعني أن المراجعة انتقلت من مرحلة الخطاب السياسي إلى مرحلة التخطيط العسكري المنظم إن صحت هذه التداولات. لكن يجب تثبيت نقطة أساسية منذ البداية. كما قلت لكم، لا توجد معلومات علنية عن مضمون السيناريوهات الأربعة، ولم يعتمد البنتاغون أحدها، ولم يصدر قرار حتى اللحظة بسحب عشرات آلاف الجنود من أوروبا. لنكون دقيقين وموضوعيين كما جرت العادة، المؤكد هو إعداد الخيارات، أما الانسحاب الواسع فما زال احتمالا وليس قرارا. طبعا فيما يتعلق بخلفية الاستراتيجية وغيرها، لماذا تراجع واشنطن انتشارها؟ كان هناك اعتبار أن الصين هي التحدي الذي يتطلب تركيزا عسكريا أمريكيا متزايدا في منطقة المحيطين الهندي والهادئ، بينما تصف روسيا بأنها تهديد مستمر لكنه قابل للإدارة بالنسبة للولايات المتحدة. ومن هنا تأتي المعادلة الجديدة. تتولى الدول الأوروبية المسؤولية الرئيسية عن الدفاع التقليدي عن قارتها، وتستمر الولايات المتحدة في تقديم دعم حاسم ولكن أكثر محدودية. هذا لا يعني أن واشنطن ستتخلى بالضرورة عن الناتو. المقصود هو الانتقال من نموذج تعتمد فيه أوروبا على الثقل الأمريكي في معظم المستويات إلى نموذج تقاتل فيه الجيوش الأوروبية على الخط الأول، بينما توفر الولايات المتحدة بعض القدرات التي يصعب تعويضها سريعا. وهذه القدرات تشمل القيادة والسيطرة والاستطلاع الفضائي والاستخبارات والنقد الاستراتيجي والتزود بالوقود جوا والدفاع الصاروخي والضربات بعيدة المدى. وهنا يظهر الفارق بين تقليص عدد الجنود وتقليص القوة العسكرية الفعلية. قد تسحب واشنطن عدة آلاف من الجنود دون إضعاف الردع بصورة حادة إذا حافظت على الطائرات والقواعد
ومخازن الذخيرة وشبكات القيادة. وفي المقابل يمكنها إبقاء عدد كبير من الأفراد، لكن خفض الطائرات والمسيرات والناقلات الجوية المخصصة للناتو، فتكون الخسارة العملياتية أكبر من الرقم الظاهر. وطبعا فيما يتعلق بالتحول إن كان قد بدأ بالفعل، هناك إشارات عملية سبقت المراجعة الحالية. فقد خفضت الولايات المتحدة مساهماتها المخصصة لقوات الاستجابة للأزمات في الناتو. يعني كان هناك حديث أنه جرى انخفض عدد مقاتلات F-15 المخصصة للحلف بنحو الثلث إلى 99 طائرة. كما انخفض عدد مسيرات MQ-4 و MQ-9 إلى النصف ليصل إلى 12 مسيرة. وتراجع عدد طائرات التزود بالوقود من 79 إلى 63 طائرة. البعض يكون قد رجح أن ذلك يعود إلى الحرب التي حصلت مع إيران، ربما استنزاف بعض المسيرات مع إيران، ربما نقل بعضها باتجاه الشرق الأوسط. يعني ربما التحليلات مختلفة. كذلك تقلصت مساهمات أمريكية أخرى في القاذفات الاستراتيجية وحاملات الطائرات وطائرات الدورية البحرية والمدمرات. هذه الأرقام كما قلنا لا تعني أن جميعها غادرت أوروبا بصورة دائمة، ربما جرى نقلها مؤقتا نحو أماكن أخرى أو إعادتها إلى البلاد. المشكلة أن أوروبا تستطيع زيادة أعداد الجنود والمدفعية، لكنها لا تستطيع تعويض كل القدرات الأمريكية المتقدمة خلال أشهر قليلة. بناء أسطول من طائرات التزود بالوقود أو أقمار الاستطلاع أو وسائل القيادة بعيدة المدى يحتاج إلى سنوات واستثمارات ضخمة وتنسيق بين عدة دول. فكيف يقيم البنتاغون الحلفاء؟ أحد أكثر عناصر المراجعة دلالة وأنها لا تعتمد على حجم الإنفاق الدفاعي وحده. كان هناك استبيان يعني أرسله البنتاغون إلى الحلفاء وطلبت الردود عليه بحلول 28 من أغسطس. التقييم يشمل مساهمة كل دولة في سد فجوات نموذج قوات الناتو وقدرتها على توفير بنية تحتية للفضاء والاستخبارات والعمليات السيبرانية، إضافة إلى شروط الوصول إلى القواعد والموانئ والمجالات الجوية. بعبارة أبسط، الدولة التي تنفق أكثر وتقدم قواعد أفضل وتسمح للطائرات الأمريكية بالعبور والعمل بحرية وتشارك في الصناعات الدفاعية قد تصبح أكثر قيمة في خريطة الانتشار المقبلة. وهذا يفتح الباب أمام إعادة تموضع داخل أوروبا وليس فقط تقليص الوجود الأمريكي. وقد تخسر بعض القواعد في غرب القارة جزءا من أهميتها، بينما تستفيد بعض الدول في الجناح الشرقي مثل بولندا ودول البلطيق ورومانيا إذا رأت واشنطن أنها توفر وصولا عملياتيا أفضل في مواجهة روسيا. لكن يبقى هذا تحليلا منطقيا لمعايير التقييم وليس معلومة مؤكدة عن السيناريوهات الأربعة. وطبعا فيما يتعلق بالأمور السياسية، فالرسالة الأولى موجهة إلى أوروبا. المظلة الأمريكية لم تبقى مفتوحة بالشكل نفسه من دون زيادة الإنفاق وتوسيع الجيوش وتحمل كلفة الدفاع عن القارة ودعم أوكرانيا. والرسالة الثانية موجهة إلى الداخل الأمريكي. واشنطن تريد تخفيف الأعباء في المسارح التي ترى أن حلفائها قادرون على إدارتها حتى تركز مواردها على الدفاع عن أراضيها وردع الصين. لكن تحويل التحالف إلى علاقة شديدة الارتباط بالإنفاق وحقوق استخدام القواعد يعني له بعض الضغوط أيضا. فالتحالف العسكري يحتاج إلى قدرة الخصم على توقيع على يمكن قوله توقع الرد المشترك. وإذا أصبحت كل أزمة مرتبطة بمفاوضات جديدة حول العبور والقواعد والكلفة، فقد تحاول موسكو اختبار التماسك السياسي للحلف بدل مواجهته عسكريا بصورة مباشرة. وهذا أمر وسبق وتحدثنا عنه. وفيما يتعلق بالسيناريوهات فسنتحدث عن أربعة، ولكن السيناريوهات كثيرة. الأول هو الإبقاء على معظم القوات مع تعديل مهامها وكلفتها. الثاني تقليص محدود يستهدف الوحدات التي يستطيعون الأوروبيون تعويضها. الثالث إعادة التموضع من قواعد تقليدية من غرب أوروبا إلى الجناح الشرقي أكثر فائدة للعمليات العالمية، وربما المقصود هنا إيران وغيرها في الشرق الأوسط. أما الرابع هو خفض أوسع للقوات البرية مع الاحتفاظ بالقدرات الأمريكية النوعية كما قلنا في الطيران والاستخبارات والقيادة. وطبعا أعود أقول هي مجرد سيناريوهات، يمكنكم وضع أي سيناريو، وأتمنى من حضراتكم كتابة آرائكم في التعليقات فيما يتعلق بهذا الشأن.
لأنه لا يوجد قرار أمريكي معلن بالانسحاب من أوروبا حتى اللحظة، لكن هناك تحول استراتيجي يصعب تجاهله. واشنطن لم تعد تسأل فقط كم جنديا نحتاج للدفاع عن أوروبا، بل ما الذي يستطيع الأوروبيون القيام به بأنفسهم، وأي قواعد وحلفاء يخدمون الأولويات الأمريكية العالمية، وكم من القوة يجب نقله إلى مسارح أخرى. يبقى علينا أن ننتظر إلى أين ستؤول الأمور. والسؤال الذي سيواجه أوروبا الآن ليس ما إذا كانت واشنطن ستغادر غدا، بل ما إذا كانت الجيوش الأوروبية قادرة على ملء الفراغ قبل أن تقرر الولايات المتحدة تقليص دورها. أحبائي، أتمنى من حضرتكم مشاركة الفيديو، دعم القناة بشكل مستمر ليستفيد الأصدقاء من هذه المعلومات، خاصة الأصدقاء الموجودين في أوروبا والولايات المتحدة الأمريكية. إضافة إلى ذلك لا تنسوا الدعم المادي للقناة. أسفل الفيديو يوجد زر الانضمام إلى مجموعة القناة على اليوتيوب وزر سوبر تانكس. شكرا لكم دوما على كل شيء، وإلى اللقاء بفيديو آخر.